في بعض الزوجات للاسف الشديد لما يكبروا يصير بينهم جفوه، يعني هو ينام في غرفه وهي تنام في غرفه، اي تقارب عاطفي هذا بينهم، اي تقارب عاطفي هذا. والله دكتور يمكن لما يكون بيشخر هذا هو الحل الوحيد يعني عشان بقاء العلاقه يعني الزوجيه بينهم. سيمفونيه. لا بالعكس يا سيمفونيه. لا يا دكتورة بالغتي فيها هذه سيمفونية صار الشخير. لا والله العظيم، والله العظيم انها تفتقده، صدقيني انها تفتقده صدقيني. طيب صحيح، الله لا يحرم احد من شريك حياته، بس خلينا نتكلم سواء يشخر او ما يشخر، بس خلينا نتكلم دكتوره عن موضوع الرومانسيه بشكل عام. يعني صحيح مهم انه الرجل يكون عنده رومانسيه مع المراه وكلام يعني كمان كده يعني يطبطب عليها فيه، لكن تعتقدي انه الافلام والاغاني والحب والحنين والقصص العاطفيه هذه كمان خربتنا؟ هل غيرتنا خلتنا نبغى رومانسيه اكثر من اللازم؟ لا بالعكس، يعني المشاعر ما لها سن محددة ولا لها وقت محدد، ولا هي المشاعر ما هي محتاجة يعني انها معونة من الخارج عن طريق اغاني، عن طريق افلام، عن طريق مسلسلات. لا ابدا، العاطفة زي ما قلت لك هي تنبع من الداخل، من القلب. لا يمكن اني انا استقي محبتي او اعطي محبتي لغيري من خلال اغنيه سمعتها او من خلال موقف. ايوه لا انا كان قصدي دكتوره كان قصدي دكتوره انه من قد ما مثلا بنشوف عمر الشريف وفاتن حمامه في الافلام كيف بيحبوا بعض في سيده القصر مثلا، بنقول يا سلام بدي هذا الحب العاصف كمان يعني، فخلى توقعاتنا غير يعني حقيقيه. لا طبيعي، يعني حياة الأفلام معروفة الآن، كلنا توعينا وعرفنا إنه هذا كله تمثيل في تمثيل. الحياة الطبيعية، الحياة المعيشية يتخللها الألم ويتخللها الحزن، يتخللها الحب، نعم. يتخللها الأنس، يتخللها المودة والرحمة. ممتاز. حتى ربنا سبحانه وتعالى لما جاء يعني يبغى يتكلم عن الزوج والزوجة في داخل الحياة قال وجعلنا بينهما مودة ورحمة، ما قال حب. صحيح، صدق الله العظيم. هذه تيجي مع الوقت. احنا بنشكرك على وجودك معنا وعلى هذه النصائح والنقاش. كانت معنا من جدة استشارية الأسرة الدكتورة زهرة المعبي، شكرا لك.